صباح الخير سناب شات، كيفكم؟ شو اخباركم guys؟ بدي فرجيكم outfit اليوم، بدي فرجيكم ال outfit. نزل التليفون على سيارتك. بتعرفوا هي كنزة مين يا جماعة؟ هي كنزة غيث، لأنه ما عندي أواعي، فقلت له أعطيني يعني أعمل شوية style. فهي هاك، خذوا تيشيرت أخوكم، زوجكم، خطيبكم، اعملوا منها تيشيرت. يلا يا ساره بكفي تصوير، تاخرنا. اجينا على منطقة اسمها The Pearl. طبعا من اول ما اجيت على قطر وانا عم بجي على هذا المكان، بس اظن انا حاليا بقسم ثاني، والله ما بعرف هو كيف النظام. بس جينا على مطعم اسمه اوبلاكا، اوبلاكا. وبس والله اخذتكم معي اليوم مشاوير، احتمال اليوم نسافر، احتمال لا، نشوف. Hi, hello. اوه لذيذ المطعم. Good afternoon. Hi. وي حلو لذيذ. Hi سناب شات. Hi. اجينا على مدينة ملاهي اللعب شو اسمه؟ لوسيل Winter Wonderland. هذا المكان. Yes، هذا اشهر مكان ملاهي بقطر. فعاليات. هاي الشلة هون. بس والله الجو not bad. Yeah كثير حلو. Not bad. امبارح كان صبح. اهلين. اهلين. في بنوته كثير بتحبك عم وينها؟ تستناكي، هيا. ساره كل حتى مرحبا. صار لي زمان ما اجيت على مدينة ملاهي. متحمسة. في لعبة يا جماعة ما عادت موجودة بأي مكان نروح عليه، اسمها ديسكو. بتكون قرص والكل بيكون قاعد وما بيكون في أحزمة، بتبلش تنط وهيك تلف بسرعة وكذا، فحسب بتضحك والناس بتحاول تضل واقفة. عرفتوا اللعبة؟ يا رب تكون موجودة يا رب. أول لعبة رح نلعبها اللي هي هي المرجوحة، نشوف. بس عم يشيكوا على الطول، فيمكن الطول يكون مشكلة. عم يشيكوا على الطول. لا بيب، يلا يلا غايب، لما حتلعبين. طبعا. لحظة، اكيد طبعا. مشكلة مشكلة. شوفوا في يلا يا جماعة. انا 160. لكن شو ضل انا؟ يلا عاملين لنا ازعاج. يلا يا ساره يلا. انا 160. حتفوتي يعني حتفوتي، يلا. بس انا 160. حتفوتي. كنت 156. Okay. صرت 160. مين هاي؟ انا 160. Yay guys، صورنا. يا سلام. يلا هلا داخلين على اللعبة. ممنوع التليفون، ممنوع تليفون، ممنوع تليفون. يلا رح نخلص اللعبة وارجع لكم. طالعين بهي اللعبة. يلا. من يومين ثلاثة رحت عملت rehearsal، كان حلو. الزوم هلا بدنا نلعب. انا معروف عني بحمل الشناتي دائما. بس هلا بدك تطلعي معي معنا هالمرة، رح نركب ال roller coaster. ما حاطلع بهديك والله، هديك ما حاطلع. هي بعدها هي. انتم احمد جنب بعض. والله هي بص، هي ابسط من هي. وحده. شو قال كمان؟ هاي احلى وحده. لا هي ما فينا نقولها. نقول اسمها هيك اللي بدك تطلعي فيها. لا ما حاطلع. 12. اللعبة اللي بعدها يا جماعة. يلا نستناهم. العب. شفتوا؟ كانت بسيطة. الله نسمة الهواء. نازلين عم يبكوا يفرح حريشك، نازلين عم يبكوا، لكن البنت الوحيدة مو فاهمة شيء، البنت عادي. يا اختي الاطفال غير الاطفال. ما عندهم احساس، ما بيعرفوا. اللعبة اللي بعدها السفينة. مو ناري من جماله، ناري ناري. والله مو من شيء يعني، من هذيك اللعبة. ايه زي كانت بتخوف كثير حلوة، تطلع لفوق كثير عالية، ما بيقولوا لكم امتى رح ينزلوها، بتضلوا قاعدين على اعصابكم. المهم دانا هالمرة رح تلعب. هربت بدون ندم. هربت اللعبة الماضية. مالي حاسة بالندم، حاسة حالي أنا الذكية. هن اللي عملوه انتحار لمدة 3 ثواني، يمكن كنت نزلت ترباني مو على راسي. هلا هي تمام بالنسبة لإلك؟ سفينة هي يعني، أنا هي بخاف منها بعدها. قولي والله. يلا مرجوحة بتعمل كركورة بالبطن. قولي والله هي بتخوفك. هي قاعدة تخوفني أنا وصغيرة، من وقتها ما جربتها. المشكلة أنا نحل لك إياها يا تروما. عم حلها عم حلها، ليش رايحة؟ ضني أبو سامي، شو رأيك بمرتك؟ هربت انهربت معه. ليش هربت؟ صح؟ حطيتها حجة؟ لا والله انا مشانك. من هون لهون. نعم. انا بطلع والله ما بفرق معي. طب ليه ما ضليت؟ طب انا كيف بتصرخ؟ كيف صرختك؟